أسعد الله أوقاتكم بكل خير مع لقاء متجدد من عالم من المساجد. ألم ترى إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا. هذه الآية 45 من سورة الفرقان غالبا ما تثير العديد من التساؤلات حول العمارة وحول معنى الظل والظلال. في تفاسير كثيرة للعمارة الحديثة يرى لي كوربوزيه وأدولف لوز أن الشكل المعماري يتكون من الضوء، والضوء هو روح العمارة، هو من يجعلها مجسمة. وكما نعلم جميعا أننا نرى الأشياء من خلال الضوء، من خلال انعكاس الضوء في عيوننا نرى من خلالها الأشياء. لكن حقيقة سقوط الضوء على المبنى سواء داخل المبنى أو حتى على مسطحاته الخارجية وواجهاته الخارجية هو ما يجعل هذا المبنى جميلا، هو ما يصنع مفهوم الجمال المعماري. وبالتالي نحن نتوقف عند هذه النقطة. نناقش أحد المساجد في الهند، مسجد متأثر جدا بالضوء في مدينة ماليغاون الهندية. المبنى له قصة جميلة جدا، فقد أراد أحد التجار في العام 2001 بناء مسجد، فاشترى أرض بمساحة 900 متر، لكنه غالبا توفى في العام 2009 قبل أن يتم بناء المسجد، ولكنه ترك وصية لأبناء لبناء هذا المسجد. ولله الحمد تم بناء هذا المسجد، مسجد يتسع ل1000 مصلي، مبني من الطوب الأحمر المحروق، قريب جدا من كثير من المساجد التي تبنى في هذه المنطقة من العالم، في الهند وبنغلاديش وباكستان. غالبا هذه المادة الطينية التاريخية حقيقة هي جزء من تاريخ العمارة في المنطقة. من يعرف العمارة المغولية يعرف أن هذا النوع من التقنية وهذا النوع من مواد البناء استخدمت على مدى قرون لتميز العمارة الهندية خصوصا في شمال الهند، لكنها امتدت إلى أجزاء كثيرة من الهند وحتى خارج الهند. المسجد بشكل عام بسيط، وإن كان مكوناته الوظيفية معقدة، لكنه بسيط من حيث الفراغ. يوجد هناك فناء قبل قاعة الصلاة يمثل جزء من الامتداد المستقبلي. قبل الفناء يوجد هناك حوض ماء. وكما هو معروف أن المساجد في هذه المنطقة خصوصا في جنوب شرق آسيا، المناطق التي امتد لها الإسلام في أوزبكستان في وسط آسيا، تستخدم نافورة المياه وحوض المياه أمام كل مسجد. في زيارة لي شخصيا سمرقند وبخارى وخيوة حتى طشقند، وجدت أن ارتباط حوض المياه بالمسجد هو جزء من الثقافة المجتمعية والثقافة الروحية في هذا المكان من العالم. هي تستخدم للوضوء، لكن هو تعبير رمزي. حوض المياه فيه نوع من فكرة جنات تجري من تحتها الأنهار، وكأن المصلي عندما يذهب إلى المسجد فهو يمر تمر تحته الأنهار أو أنهار المياه، في دلالة واضحة تشير إلى أن المصلي سوف يذهب إلى الجنة. هذه المعاني الرمزية حقيقة تتجسد في كثير من المساجد في هذه المنطقة، لكن هذا المسجد على وجه الخصوص الذي يشكل مفهوما للتعامل مع الإضاءة لتحقيق معنى الروحانية. وكما ذكرنا سابقا غالبا مفهوم الروحانية هو مفهوم لا يمكن قياسه أبدا، ومن الصعوبة بمكان أن نقول أن هذا المكان روحاني أو غير روحاني. لكن الضوء
يعني انسياب الضوء من الفتحات بشكل غير مباشر يحدث نوع من السكينة والهدوء في الفراغ الداخلي. لذلك يعني تم تصميم المسجد، ورغم أنه يشير إشارة عميقة جدا للمساجد التاريخية، وإن كان لا يكررها أبدا، لكنه يشير إليها في تشكيله في ألوانه، إلا أنه كما ذكرت من الناحية الهندسية الجيومترية يعني يحاول أن يتفرد بتكوينه الخاصة. الإضاءة كونها يعني جزء أساسي لصناعة الفضاء الداخلي التأملي، لأنه واقف المسجد كان يريد أن يعني يخلق فضاء للتأمل وليس فقط للصلاة. الصلاة طبعا جزء أساسي منها هو التأمل، الارتباط مع الله سبحانه وتعالى يفترض أنه يعني جزء من العلاقة الفردية التأملية في هذا الكون وهذا الخلق العظيم الذي خلقه الله سبحانه وتعالى، ويفترض أن المسجد يعبر عن هذه الرغبات الغير يعني مباشرة. وكما ذكرت أن كون أن الروحانية لا يمكن قياسها، لا يمكن تصميمها. أنا مثلا كمعماري لا يمكن أن أدعي في يوم من الأيام وأقول أنني سوف أصمم مكان روحاني، لكن هناك معايير للروحانية، هناك يعني أطر ممكن يعني توفيرها قد تؤدي إلى تحقيق الروحانية. أحد أهم هذه الأطر هو الضوء، التعامل مع الضوء. وكما هو معلوم أن الضوء في العمارة الإسلامية بشكل عام، ورغم اعتراضي على مصطلح العمارة الإسلامية فأنا أقول أن هناك عمارة في الحضارة الإسلامية أو عمارة الحضارة الإسلامية، ولكن عمارة الحضارة الإسلامية بتفاصيلها، ببساطتها، بثرائها، بغنائها، بمبالغاتها كذلك، هي تتعامل مع الضوء بأسلوب خلاق. ترشيح الضوء، من يعني يتذكر الحمامات التركية ويعني يعي الأطباق الزجاجية التي عادة ما يعني تكون جزء من التكوين الإنشائي للقبب، وكيف ترشح الضوء داخل الفضاء. كذلك نجد هذا الإحساس في هذا المسجد. الفضاء الداخلي هو فضاء مفتوح على طابقين، يوجد فيه طابق مسروق ميزانين كمصلى للنساء يمكن الوصول له من أماكن متعددة. في أركان المسجد عند جدار القبلة توجد يعني مخارج حتى تكون مخارج يعني سهلة للمصلين، ولا يضطر المصلي الذي يعني موجود في الصفوف الأولى أن يعود للخلف. حقيقة الفكرة خلاقة، فكرة المداخل الجانبية عند جدار القبلة باتجاهين، أعتقد أنها فكرة جديدة، فكرة تفتح المجال واسعا للتفكير في يعني الفضاءات الفراغية أو العلاقات الفراغية داخل المسجد، وكيف يمكن أن نطورها في المستقبل دون إحداث يعني ازدحام أو يعني فوضى أمام المساجد، كما هو مشاهد في كثير من المساجد للأسف. كما ذكرت المسجد يتكون من كذلك من مجموعة من الفراغات، لكنه وضع في إطار يعني طبيعي مصمم، وكأنه يعني مبنى وسط حديقة، ولم يعني يتم تجاهل العناصر التاريخية في هذا المسجد. في اعتقادي أنه فكرة الضوء في المسجد تستحق العناية، وكذلك الارتباط مع يعني عناصر تاريخية وإعادة تفسيرها بشكل مختلف يتطلب منا حقيقة
الدراسة والاهتمام. ألتقي معكم إن شاء الله في لقاء آخر ومسجد آخر في مكان آخر في العالم بإذن الله.